Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus, troisième année collège, le théorème de Thalès. درنا بزاف ديال لي زيكزارسيس درنا لا لوسون غنزيدو شويه نطلعو النيفو في لي زيكزارسيس. اذا هاد ليكزارسيس الاول اللي داير لاباج 80 الهدف منه هو ملي تكون عندنا لا فيغور من غير ديك لا فيغور اللي مولفين حنا في طاليس. اذا مولفين حنا ان تريونغل كيكون عنده دو دغوات، هذيك هي كنطبقو طاليس. ملي كيكون عندنا دي فيغور بهذا الشكل هذا مكنعرفوش اش كنديرو، كنقولوا بان كاع ميمكنش نستعملو طاليس هنا، يمكن لينا نستعملوها. دونك في لا كيسيون 1 la question 1 قال لك exprimer en C sur A en utilisant les points. اذا اللي مزيان هنا في لونيفير بلس ان لي زيكزارسيس غاديين باش ما كتطلع باش ما كيصعبوا شويه، اذا كنا كتطور النيفو ديالك. اذا او سي sur A en fonction en utilisant des points de la droite OB. شوفوا معايا شنو غادي ندير. اذا باش نطبق طاليس شنو بغينا او سي sur OA. اللي عندنا في لي دوني هو ان لا droite DC parallèle à la droite AB. مزيان. اذا غناخذ غير لو triangle OAB. Donc d'après le théorème de Thalès, on a CD parallèle à B. Donc OC OC sur OA est égal à OD sur OB. Le point d'intersection هو O فين كيتلاقاو، donc c'est coupé en bras. La deuxième question غنمشيو لوتر triangle حيت قالوا لنا OE sur OF. إذا غنعاود ناخذ لو triangle، هذا لو triangle هذا AFB هذا. إذا دوزيام كيسيون خص عاوتاني عطاونا بلي DE est parallèle à BF. Donc OE sur OF, OE sur OF est égal à OD sur OB. احنا استعملنا طاليس دو تريونغل. إذا عندنا هذا لو تريونغل هذا وعندنا هذا اللي استعملنا الفوق، باقي غادي نطبقو طاليس في ان اوتر تريونغل. La troisième question قال لك conduisons pour des droites à F et C et CE. le AF شوفوا دابا شنو غادي ناخذ. غناخذ هذا لو تريونغل الكبير AF. إذا هادو هما لي دغوات اللي بغينا، هذا وهذا. Est-ce qu'ils sont parallèles؟ هنا غنمشيو لو تيوريم ريسيبروك دو تاليس. لا ريسيبروك دو تاليس باش يكونوا هادي لي دغوات باراليل، إذا خص تكون عندنا أو سي سور أو أ إيكال أ أو أو سور أو أف. العكس دابا ونكونوا لي بوان ألينيي دون لو ميم أوردر. إذا شنو غادي نديرو؟ غنستنتجو من لي دو كيسيون. ها لا غولاسيون 1 ها لا غولاسيون 2. اش كنلاحظوا؟ او سي سور او ا كتعطيني او دي سور او بي، او او سور او اف حتى هي كتعطيني او دي سور او بي. هادو بجوجهم كيعطوني لو ميم ريزولطا. اذا شنو كنستنتج بلي هما متساويين. هادو الا كان اكس كيعطيني جوج و إيكغيك حتى هو كيعطيني جوج، إذا إكس هو إيكغيك حيت كيعطيوني لو ميم ريزولطا. إذا دابخي 1 et 2 d'après 1 et 2 les deux relations on déduit que OC sur OA égale à OE sur OF. إذا ما بقيتش دابا محتاج هادو غنمشي نكمل هنا حيت مازال ما خاصنا دوزيام كونديسيون. راه كاين دابا اللي كيلقى هادي كيقول لك صافي لي دغوات إل سون باراليل. خاصنا نهضروا على لا دوزيام كونديسيون. OCA لي بوين OCA
Ils sont alignés dans le même ordre. Comme les points OCA et OEF sont alignés dans le même ordre. Dans le même ordre. déjà في الدرس قلنا درنا دي كونتر اكزامبل اللي كنلقاو فيهم هادو متساويين حتى في لي زيكزارسيس ديال لا ريسيبروك. لقينا بان هادو متساويين ولكن لي دغوات ما كيكونوش باغالين. علاش؟ حيت لي بوين ils ne sont pas dans le même ordre. d'après la réciproque. شوفوا la réponse كيفاش كنكتبوها. et d'après la réciproque du Thalès, alors CE, la EC, est parallèle à F, à F. Donc elles sont parallèles. هذا هو الهدف من هذا الاكزرسيس، باش ندوز لي زيكزارسيس الاخرين اللي غنبقاو نحسبوا فيهم، وحتى هما كيكون لا فيغور ما كتبانش لينا فيها طاليس الا ما ركزناش مزيان. دابا غندوز ليكزرسيس 48 باج 80 تاعو. عطاونا ان ريكتونكل ها هو، اذا كنبقى مع لا فيغور و لي دوني. قالوا لينا بلي لي دو droites AC et EB se coupent en F. وقالوا لينا E est le milieu du segment CD. E est le milieu du segment CD. إذا كنبدا نحط هنا، أنا درت غير شكل تقريبي. وقالوا لينا بلي on donne à B les droites AC se coupent en F. Calculer la distance AC. La distance AC. إذا فين غنلقاو هاد لا ديستونس AC؟ أوتوماتيكمون كنمشيو لطاليس. لأننا نتوما كنقولوا نطبقوا لو تيوريم دو طاليس. ملي كنجي نشوف واش كاينين دي دغوات باغاليل ما يمكنش ليا. كاينه حاجه اخرى باش كنحسبوا لي لونغور، هي اللي قرينا في دوزيام اني كوليج ديال لو تيوريم دو بيتاغور. لو تيوريم دو بيتاغور حتى هو عنده نفس الادوار ديال طاليس، غير هو فين كنستعملوه في ان تريونغل ريكتونغل. وهذا الشيء اللي بغينا كاين. اذا بغينا لا لونغور اسي كنقطع ديك لا فيغور اللي محتاج. شوف واش غادي ندير بحال قطع دابا لو تريونغل ABC. ها قطعت ABC. وقالوا لي في لي دوني بلي AB فيها 3 و AD شحال فيها؟ AD فيها 4 و AD راه هي BC حيت هذا سي تاع ريكتونغل. اذا حتى BC غادي تدخل فيها 4. اذا شنو غادي نقول في لا بروميير كيسيون؟ اذا يكفي انني نقول on a ABC est un triangle rectangle. ملي كنقول دائما كنقولها لكم ملي كندير 3 لتر راه كنقصد بهم لو تريونغل. ميمكنش نقولوا على مستطيل. rectangle en B d'après le théorème de Pythagore. Donc l'hypoténuse au carré كتكون عندنا AC au carré est égal à AB au carré plus BC au carré est égal à C اللي بغينا à B3 au carré plus BC هي 4 au carré est égal à 9 et 3 au carré هي 9 3 fois 3 plus 16 est égal à 25. إذا AC au carré égale à 25. Donc AC qui dira هكا racine de 25 égale à 5. راه إلا دخلتي هنا الغاسين حتى هنا الغاسين كيمشي مع au carré كتبقى هنا AC égale à 5. علاش؟ حيت لي ديستونس كيكونوا بوزيتيف. حيت إلا عقلتو في ليكواسيون ديال الغاسين كاري في الدرس الأول الفيديو الأول ديال الغاسين كاري قلنا بأن إلا كان إكس أو كاري كيعطي واحد لو نومبر، إلا كان إكس أو كاري كيساوي 25 يعني إكس يقدر يكون كيساوي 5
ويقدر يكون موان 5 حيت بجوجهم الا درناهم او كاري كيعطيونا 25. ولكن هنا كنزيد هادي كنقول بلي راه ميمكنش يكون نيجاتيف حيت المسافه دائما كتكون موجبه. مزيان. اذا ها حنا لقينا سي فيها 5 صافي. اذا سي اللي بغيت فيها لا كيسيون ها حنا حسبناها. غادي نمشي دابا لا دوزيام كيسيون. اش كندير هنا؟ نحط هنا سي نزيدها على لي دوني اللي عندي ايكال 5 سنتيمتر. لا دوزيام كيسيون وكنبقى غادي واخا تكون لا فيغور كيما كانت. قال لي كالكولي اف ا سور اف سي. اف ا سور اف سي. دابا نقدروا نجبدوا طالب. شوفوا معايا الا خدينا هاد لا ضغط هادي مع هادي مع هادي، هادشي درت بالغجوج. نقدر ندير طالب ولا ما نقدرش نديرها. علاش؟ حيت اصلا هذا ريكتونغل يعني هاد لي دو دوات غيكونوا باراليل. اذا اون كنديروا ليك اف ابارتينا ا سي اي او. اون او سي باراليل ا بي. حيت ملي كنقولوا او سي راه بحال دي سي. ils sont confondus d'après le théorème de d'après le théorème de Thalès. اش غادي يكون عندنا؟ اف هو لو بوين دانترسيكسيون. اذا غنديرو اف ا اشنو باغيين؟ باغيين اف ا سور اف سي. اف ا سور اف سي اف ا سور اف سي ايكال اف بي. حيت بدينا باف ا غنبداو باف بي ايكال اف بي سور اف او. اذا هادو هما لي رابور اللي كاينين عندنا. هما قالوا كالكولي يعني خصنا نعطيو لو ريزولطا. نشوفوا كيفاش غنحسبوا هاد اف ا سور اف سي. اف ا سور اف سي باش تفهموا ملي كيقول لك كالكولي اف ا سور اف سي ما قالش لك حسب ليها اف ا بوحدها و اف سي بوحدها، لا حسب ليها هذه كلها شحال كتساوي. اذا اف بي سور اف او. اف بي ما كاينش عندنا ولكن نقدروا نزيدوا لو تروازيام رابور est égal à B, donc d'après Thalès, sur CE. حنا بغينا اف ا. شكون هي ا بي؟ ا بي فيها هي اللي يعني فيها 3 سنتيمتر. و سي او يعني حتى حاجه ما خاصها لي. قالوا لي او ميليو دو دي سي يعني سي او هي النص ديال دي سي. و دي سي راه هي ا بي حيت هذا سي ان ريكتونغل. اذا ا بي فيها 3 على 2 هي 1.5 دونك 3 sur 1.5. الا بغيت كاع نحيد لا فيرغول دونك جو مولتيبلي بار 10 هنا وهنا كتولي عندي 30 sur 15 est égal à 2. اذا في الاخر كتخرج ليا 2 حيت 30 درهم الا قسمتها على 15 بيرسون غتعطيني 2 دراهم لواحد دونك 2 درهم. Donc, FA, sur FC est égal à 2. ولكن كي دابا اللي كيديرها هكا كيدير 2 sur 1 وكيقول بلي اف ا كتساوي 2 و اف سي كتساوي 1. الله يرضي عليكم لا هادشي ما عمرو كاين. راه 2 راه هي 4 sur 2 ياك 4 sur 2 كتعطيني 2 هي 8 sur 4 هادو كلهم كيعطوني 2. الا جيت نبقى نقول اف ا كتساوي 2 اف سي كتساوي 1 كاين واحد لي ليف اخر يقول لك اف ا كتساوي 4 و اف سي كتساوي 2. واش هذا معقول؟ اف ا نفس المسافه وعندها مسافات مختلفه ما يمكنش. اذا حنا ما عرفناش اف ا شحال كتساوي بوحدها وما عرفناش اف سي شحال كتساوي بوحدها. اللي عارفين حنا هو ان اف ا سور اف سي كتساوي 2. Alors, notre question, on déduire AF sur AC. AF sur AC. FA sur FC. Je vous dis donc, la même question. On a d'abord AF sur AC.
ما عندناش اف بوحدها، اس كاينه عندنا. اذا شنو كنديرو اف ا سور اف سي ايكال 2. حنا بغينا اف سور اس سي. واحد الحاجه نقولها لكم، راه ماشي انت كتشوف ليكزارسيس الاجوبه كلهم كيتقاطعوا عليك. تمشي دابا تهز السيرو والورقه، تقدر تعمر ورقه كلها بالبغيون ويلاه تلقى اشنو كاين. بزاف المحاولات غادي ديرهم باش تعرف شنو واقع، حيت باش تجي كتشوف في لافيغور وتشوف اشنو عندك اشنو باغي اوطاليس. اذا العقل ديالك كيبقى يلعب هنا. كتبان ليا شوف اشنو كندير، اف راه هي اف اف بحال اف كتبان لي لو برودوي او كخوا هنايا ياك. الا درنا اف ا العلاقه الثلاثيه كما كنسميوها، اف ا فوا 1 هي اف ا ايتيغال 2 اف سي. اذا اف ا فيها 2 اف سي. شوفوا نمشي للشكل، من اف ل فيها جوج ديال اف سي. سي شحال منها من اف سي؟ من ا حتى ل سي فيها جوج اف سي، و اف سي هي 3 اف سي 3 اف سي. اذا شوفوا معايا مزيان، انا غنكتبهم باش يبانوا لكم. لا دابا حنا كاين اللي كيقول لك اش بغيتي، يعني حنا بغينا نحسبوا هادي، راه باش نحسبوا هادي راه خصنا هادي ا اف سور ا سي ايتيغال ا اف قلنا فيها 2 اف سي ياك، و ا سي شحال منها من اف سي؟ فيها جوج وحده هي 3 اف سي. كنختزلو اف سي كتبقى لنا 2 سور 3. ها حنا لقينا ا اف سور ا سي، وداك الشيء علاش هما نقول لك ديدوير يستنتج، كتستنتج يعني كتخدم داكشي اللي داز. ولكن كما قلت لكم علاش قلت لك تقدر تهمر ان فو ويلاه واش تلقى لا ريبونس، حيت باش طيح لك هادي البرودوي اون كخوا يعني ماشي غطيح لك، ولكن خصك تفكر وتشوف لا فيغور وتبقى تخربق باش تلقاها في الاخر. دابا اف سور اس سي ما كيعنيش عاوتاني انا اف فيها 2 و اس سي فيها 3، لا اف سور اس سي كتساوي 2 سور 3. غنجيو لوطخ كيسيون بوي ا اف. اذا باقي في لا كيسيون 2 كالكولي ا اف. دابا نقدروا نحسبوا ا اف. اذا شنو ولا عندنا دابا؟ بغينا نحسبوا ا اف، غناخد عاوتاني البرودوي اون كرو. شنو طالبين لنا ا اف؟ ا اف فوا 3 ا اف اش كيساوي؟ ديما هذا في هذا كيساوي هذا في هذا 2 فوا ا سي ولا 2 ا سي ماشي مشكل. دونك ا اف 3 ا اف ا سي حسبناها في الاول فيها 5 هي 10، 2 فوا 5 هي 10. باش ما نغلطوش حيت كاين اللي كيبغي بحال كنحل ليكواسيون، كاين اللي كيدير ا اف ايكال 10 موان 3. هنا كاين الضرب كنقسم جو ديفيز باغ 3 باش كندير لا سامبليفيكاسيون كتبقى لي ا اف ايكال 10 sur 3 وكنخليها هكا حيت كتعطيني لا فيرغول إليميتي. دونك ا اف ايكال 10 sur 3. اف سي دابا غادي نحسبو عاوتاني اف سي. اف سي قلنا شنو هي؟ اف سي هي ا سي sur 3 حيت قلنا بلي ا سي فيها 3 ديال اف سي، يعني الا بغينا اف سي غنقسمو ا سي على 3 و ا سي شحال فيها؟ ولا ا اف سور 2 اللي بغينا. اذا سوا درتي ا اف سور 2 حيت فيها النص، حيت ا اف فيها جوج اف سي يعني الدوبل، ولا نديرو ا سي سور 3. ا سي شحال فيها؟ فيها 5 سور 3. اذا اف سي فيها 5 سور 3. ها حنا لقينا اف سي. قال لك في لا troisième question calculer E B. calculer E B. اذا E B عاوتاني بلا ميم مانيير باش ما نطولش عليكم كيف حسبنا ا سي نقدروا نحسبوا E B. علاش؟ غناخذوا هاد لو تريونغل E B C. E B C rectangle en C وغنطبقوا عاوتاني التيوريم دو بيثاغور حيت بي سي راه معروفه فيها 4 او سي هي النص
ديال ا بي، يعني غتلقاو فيها 1.5، وغديروا عاوتاني التيوريم دو بيثاغور وغتلقاو بي سي شحال كتساوي. دونك بنفس الطريقه غتكملوا لي زوطخ كيستيون. دابا راه عرفت ولات عندكم الفكره، يعني شفتوا ليكزارسيس كيبان لك صعيب، ولكن الخدمه الا خدمنا كلشي كيولي ساهل. نهز لا فيغور، يكون عندي لي بروبريتي ديالي طاليس، يكون عندي لي برودوي اون كخوا كنحتاجو بزاف في طاليس، بيثاغور، يعني كلشي هادشي كنحتاجو باش كنبقى كونسونطرو. هادوك من لي زيكزارسيس باش ما الا جاوبتي عرفتي على هادو وفهمتي انا مزيان، غيوليو هادوك اللي دازو غيجوك ساهلين، غتولي تطمع في دي زوطخ اكزارسيس. وباش ما كتطلع هذه هي لي ماتيماتيك، باش ما كتعطيها كتعطيك. دونك نتمنى انكم استفدتوا، ودائما ملي مع لي فيغ بليس ليكزارسيس كوريجي تقدروا تاخذوا الكتاب ديالهم فيه تمارين وحلول اللي يعاونوك، وحتى الا درتي الجواب كتشوف واش صحيح او لا ما صحيحش.